اخر الاخبار، الحاضر يعلم الغايب. المانيا كتفتح فيزا جديدة في هذه السيمانة هذه، فتحاتها وراها في ال plateforme ديالها. الفيزا سميتها فيزا البحث عن التكوين المهني. ما بقيتيوش غتحتاجوا دابا contrat باش تجيو لالمانيا، وانما حتى تجيو لالمانيا عاد غتقلبوا على contrat. واللي زوين في هذا الشيء الشروط اخوتي، شروط سهله، والله يسهل عليكم واحد واحد الخوت. ونتمنى تستافدوا من هاد l'offre الجديد اللي دارت الالمان، و partager مع اي واحد اخوتي باغي يتغرب في قلبه الغربة وباغي يدفع فلوس صحيحه باش يجي للغربه. نقول له المانيا راه فاتحة البيبان ومجانا اخويا، والله يسهل عليكم واحد واحد. خليو لي les commentaires الا بغيتو نحط لكم الشروط والتفاصيل كيفاش غديروا لهاد الفيزا. راه داكشي ساهل وميسر، واي واحد فيكم ان شاء الله عنده امكانية انه يجي. وداعا السماسريه، وداعا contrat 10 20 30 مليون. الخوت الالمان دابا راه ولات باطل، ولات بطاطا، غير اللي ما بغاش، والله يسهل عليكم. زو الشباب، بالنسبة للشروط ديال فيزا البحث عن التكوين المهني اللي خرجت جديدة، هما اول حاجة B1، اقل شيء في اللغة الالمانية B1، العمر ديالك قل من 35 سنة، compte bloqué 9 تقريبا نقولوا 10 ديال المليون. يا اما غيكون compte bloqué، يا اما شي واحد هنايا في المانيا يضمنك، زائد بكالوريا. يعني بهاد الفيزا ممكن دابا تجيو لالمانيا وتقلبوا على فيزا ديالكم برجليكم الاخوان، ما بقيتيوش غادي تطلبوا مشغلين من المغرب هنايا باش يعطيوكم les contrats باش تدفعوا فيزا، وانما غتجيو لالمانيا عاد تقلبوا على فيزا ديال التكوين المهني ديالكم، يعني العقد ديال التكوين المهني. والله يسهل عليكم الاخوان. وفي وسط هاد الفيزا هادي راه كاينين واحد الخبايا واعرين بزاف بالنسبة للناس اللي باغيين يجيو خدمة وعندهم les diplômes. وإلا بغيتي نشرح لكم عاوتاني كيفاش الناس اللي déjà عندهم les diplômes في المغرب كيفاش يديروا لهاد ال plan هذا، خليوها ليا في les commentaires. وما تنساوش واحد l'abonné، قلب اشتراك، و partager مع اي واحد اخويا مهتم بالهجرة لاوروبا. دابا المانيا ولات بطاطا ساهله، كلشي ميسر. الله يسهل على اي واحد اخوتي باغي يصوفي ويعاون والديه ويحقق مستقبله. هذه هي الفرصة الخوت اللي ما خصكمش تضيعوها، والله يسهل عليكم. اوه ما شاء الله تبارك الله، ثاني يوم في رمضان هنايا في المانيا. على جو صبحت عليه هاد النهار ما شاء الله، جو واعر تبارك الله، داكشي كله بيض صراحة. والله ما على بالي بلي راه هاد الصباح غادي نلقى الثلج بحال هكا. داكشي ناضي، ال calme، الهدوء، الثلوج، يا سلام. ونهاركم مبروك الخوت.